بغيت تجي كندا، ما عندك لا باك لا فلوس، اللغة على قد الحال، تفرج في هذا الفيديو ونعطيك الكود ديال كندا ب0 درهم. منين تسالي قول الله يرحم الوالدين. كندا سيدي كتقلب على اليد العاملة المؤهله. اليد العاملة المؤهله ماشي هي اليد العاملة اللي كتصاوب السواخ. اليد العاملة المؤهله راه هي الناس اللي كيخدموا في كراج، حلاق، mécanicien، كوزينه، راه هادو كاملين كيتسماو يد عامله مؤهله. القانون هنا في كندا كيقول باللي اليد العاملة المؤهله راه هي انسان عنده ديبلوم زائد 6 شهور ديال l'expérience professionnelle، ولا عنده 3 سنين ديال l'expérience professionnelle في شي حرفه. ديبلوم راه ما كيعنيش bac plus 5. ديبلوم راه يقدر يبدا من qualifié ديال quatrième، وتقدر دير ب technicien، وتقدر دوز ب technicien spécialisé. l'essentiel هو يكون عندك ديبلوم، درتي formation. وإلا ما عندكش ديبلوم كتعوضها ب3 سنين ديال l'expérience professionnelle justifiée ب la CNSS. وهاد الناس اللي كيقلبوا عليهم هنايا المشغلين. على هاد الناس، شركة راه فيها مدير واحد وفيها 100 واحد خدام، والفاهم يفهم. دابا ندوزو للخطه، كيفاش هاد les conditions يوصلوك لكندا. اول حاجة الدراري، ما تقلبوش على المدن الكبار وما تقلبوش على الشركات الكبار، حيت كتضيعوا وقتكم والمنافسه كبيره. سير ال GPS، قلب على مدن صغار وسير قلب على شركات صغار. نعطيك مثال، نهضروا على الكوازنيه، الدراري ديال مدرسه فندقيه مثلا. غادي تمشي لل GPS، تدخل الخريطة ديال كندا، غتمشي للمدن الصغيورين، غتقيد السميات ديالو. منين تبدا تقلب على فين تدفع وعلى لمن تدفع. كاين مثلا هنا في كندا هاد les fast-food راه كاينين في كل زنقه، بحال مول الحانوت ديالنا. راه ما يمكنش تمشي لشي fast-food، شي ماكدونالدز ولا شي حاجه، وما تلقاش ثلاثة أربعة ديال الناس اللي خدامين فيه immigrants، غالبا مغاربة وعرب. غنعطيك امثلة ديال هاد البلايص اللي كاينين في كل زنقه في كندا: ماكدونالدز، برجر كينغ، تيم هورتون، سكورز، بولي روج، هادو كاملين. غادي تدخل تشوف سميه ديال مدينة صغيرة وغتمشي طابيها في جوجل، وغطابي مثلا ماكدونالدز ديال هذيك المدينة الصغيره، غطابيها، غادي تعطيك المعلومات ديال هذيك ماكدونالدز، l'adresse ديالها، نمره التليفون ديالها، l'email ديالها. الحاجة اللي خصك تفهمها هو ديك ماكدونالدز راه franchise، عندها مولاها، عندها واحد الراجل هو مولا هذيك ماكدونالدز ديال هذيك البلاصه. انت خصك توصل لهذاك الشخص، ماشي للشركة ديال ماكدونالدز. انت خصك توصل لهذاك الشخص. هذاك الشخص كتلقى سميتو والمعلومات ديالو منين كطابي l'adresse exacte ديال المحل ديالو، ماشي كتكتب ماكدونالدز كندا. OK، احنا لقينا l'adresse، لقينا ال numéro التليفون، لقينا ال mail، شنو غادي نديرو؟ غادي تصايب CV professionnel حقيقي وغتصايب lettre de motivation professionnelle حقيقيه. قبل ما تصايبهم غادي تدخل تضرب طلع على المنيو ديال هادوك الناس اللي كاينين تما، شنو كيديروا. غادي تصايب CV و lettre de motivation لهاديك المحل على حساب الموني ديالو. غادي تقول لهم باللي انايا كنعرف ندير هذاك الشيء اللي نتوما كديروه، وغادي تصيفطو. هنا راه الناس كيردوا، الا صيفطتي ل10 ديال المحلات غادي يردوا عليك منهم 8، يا اما يقولوا لك بغيناك، يا اما يقولوا لك ما بغيناكش. الا جاب الله ورد عليك شي واحد وكان الجواب favorable، كان جواب ايجابي، هنايا وصلتي لواحد المرحلة مهمه. الصناره شدات، خصك تعرف تجبد الحوت. غالبا غادي يردوا عليك، غادي يقولوا لك اياه مزيان، عجبتينا، ولكن بغينا ندوزو لك واحد l'entretien. اخويا، الا وصلتي لهاد المرحله، l'entretien سير préparer ليه. l'entretien ربعه ديال الحوايج: تبريزونتي راسك، تبريزونتي الدبلوم و l'expérience ديالك، تبريزونتي اهم حاجة هي ال savoir-faire، شنو كتعرف دير. هادي خصك ديرها على حساب الموني ديالهم. الا هما قهوه، ما تقويش عليهم بلي كنعرف نصايب بيتزا. الا هما restaurant، ما تقويش عليهم بلي كنعرف نعصر القهوه، وراك فاهم. ورابع حاجة وتا هي مهمة بزاف، هي قول له كنعرف الناس في كندا، عندي صحابي في كندا. الا ما كانوش عندك عائلتك، ولا الا كانوا عندك عائلتك، قول له عندي عائلتي في كندا، حيت هذا الشيء كيريح. هذاك l'employeur، كيخليه بحال كيقول راه كاين اللي غادي يقسم معايا الخدمة باش هاد السيد اللي غادي نجيبو تسهل عليه l'intégration في البلاد. وتقدر تزيد تقول له في l'interview باللي نتايا شفتي الموني ديالهم وباللي نتايا كتسناه غير يصيفط لك la formation en ligne. Formation en ligne راه هي شنو كيديروا، كيصيفط لك فيديو فيه 3 السوايع كتفرج فيه ولا 4 السوايع، كيبان عنده في ال système بانك شفتيه كامل، يعني عرفتي الخدمة كاملة من A تال Z. ومن بعد هذا الشيء، الى عجبتيه ويلا جاوبتي له على الاسئلة اللي هو كيدوروا له في راسو، اللي هي هادشي اللي قلت لك دابا، غادي يكون اخر مرة تشوفو تتشوفو في كندا. غادي يصيفط ال dossier ديالك المحامي ديالو، ومحامي غادي يتكلف لك بكل شيء، وغادي تجي في قل من 6 شهور. هاد الهضرة اللي كنقولها غتفضح السماسريه وغتفضح الناس اللي كيلعبوا بالاحلام ديال الدراري. باش يوصل هذا الفيديو للناس اللي محتاجين هذه المعلومه، ما تنساوش ديروا like، commentaire و partagez. الله يسهل على الجميع وتهلاو.